23/1/2012 سقوط إحدى القذائف على هذا على حي عشيري، والناس آمنة عم تتغدى وقت الغداء. جامع أبو شيبان بالقرب من جامع حمزي. الله أكبر، والناس آمنة ببيوتها عم تتغدى، وهي الأطفال. هاي طاعتك يا بشار. هاي القذيفة. والله مسلم الحمد لله ما صار في اصابات. في يا عمي بيدك امسك القذيفة هاي، خليها ترفع بيدها. هاي نزلت عليكم يا عمي، واقفة هيك. هاي نزلت عليكم ها؟ وانتوا عم تغدوا معك؟ قلبيها بالعكس يا عمي، قلبيها. هاي صاعات بشار الأسد معك يا عمي؟ افتريها هيك، افتريها بالعكس يا عمي، افتريها. ارجيني اياها هيك ها، ارجينا الدبي، ارجينا الجامعة العربية. الجامعة العربية الناس امن بيوتها، لا يوجد دبابات بس يوجد قواذف هون.